السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ البنات المبتدئات في الفصاله، مرحبا بكم. البنات نشارك معكم هذه الكسوة هذه. هانتوما البنات، عندي هنا الثوب قطيفة وعندي 2 متر ونص، 2 متر ونص. قطعت غير العبار ديال، يعني ديال طول السيده. قطعت دابا الطول ديال السيده. هانتوما شفتوا، جربتو باش يبان لكم، يعني هنا غير الطول ديال السيدة اللي عندي. هنايا حليتو على، طويتو على النص، على جوج، طويتو على جوج البنات. هنايا خليت واحد البنطه زايدة هذه ديال القدام، يعني هذا الطرف ديال القدام خليت فيه واحد البنطه زايده. وبالنسبة لهنايا صافي غنقطعو على الطول ديال الجلابه ديال الكسوة هكا. لاحظوا مزيان البنات، حيت هاد سميتو هاد الكساوي هادو ملي يعني كتبغي تقتصدي على الثوب باش يكفيك، وخصك الخطوط ديال القطيفه يمشيو على جهة وحده، ويعني المنكب ديال الثوب يلا هو اللي غنحاول يكفيني العرض. لحقاش الا ما درتيش هاد الطريقة هادي ممكن 2.5 ما غاتكفيكش، يعني خصك بزاف ديال الثوب في هادو القطيفه، حيت سميتو حيت الا بغيتي ديري مثلا الكسوة هكا ب les plis ولا هادي، الا بغيتيها عريضة بزاف، يعني هاد المنكب ديال الثوب ما غيعطيكش داك العرض كامل اللي بغيتي في الكسوة. وهذا الموديل هذا اللي بغيت ندير، يعني الا ما درتش هاد الطريقة هذه ما غيكفينيش. هادشي علاش كنحاول ما امكن نخرج سميتو الكسوة في 2.5. راكم عارفين دابا الا بغيتي شي حاجة طويلة وفيه خصك توفي في الثوب، والثوب ديال البرد راه غالي البنات، راه كيطيح الثوب ديال البرد دائما كيطيح غالي، ويعني الكسوة غطيح يعني بالثمن. هانتوما البنات صافي، هنا ملي طويت الاخر، ملي قطعت، غنحيد هذا ديال الظهر وهذا ديال القدام، غنطويه، يعني كل واحد غنطويه بوحدو هكا. هذا ديال القدام اللي شيطناه فيه ديك البنده. قطع الفيديو تنطويتو. هانتوما البنات هنايا ملي سميتو طويتو، قطعت الفيديو البنات حتى طويتو باش ما يجيش الفيديو طويل، حيت كنتلفوا الوقت غير في هاد الطويان ديال الثوب. راكم عارفين دابا طويتو يعني على طول ديالو، طويت الثوب على طول، وهذا ديال الظهر، هذا ديال القدام. هانتوما البنات هنايا كي غندير، غنجي غناخذ العبارات بعدا ديال الكتاف، يعني هادو ما نفس القواعد ما كيتبدلوش. هانتوما هنا كنديروا 8 سنتيم ديال العنق. الكتاف عندها شحال؟ 20. عطينا تفطر لهنا. الكتاف البنات، الكتاف عندها 20 سنتيم في الكتاف. ها هي كنجي لهنا كنهبط 3 سنتيم وكنسطر direct لهاد 8 سنتيم هكا. كنجي لهنا كنهبط ب 3 سنتيم حتى هي ديال العنق، ها هي، وكنسطر. وبالنسبة ديال القدام البنات، يعني كنهبط ب 9 سنتيم، يعني حتى ل 10 سنتيم. هانتوما البنات يعني غنديروا 10 سنتيم، ها هي 10 سنتيم. ركزوا مزيان، يعني ما كنسطرش سميتو، ما كنسطرش ديال الظهر باش ما نغلطش ونقطع كلشي، لا كندير غير واحد الشرطة هكا في ديال القدام صافي، باش ملي نحيد هذا ما نبقاش عاوتاني نعاود الاخر العبارات. هنايا كنعبروا التركيز، التركيز البنات غنسطر بحال هكا هانتوما باش يبان لكم، يعني التال 21، ها هي عندي 21. يعني من هنا كنعبروا عرض الصدر، هنا كنعبر عرض الصدر، عرض الصدر عندها 29، 29 في عرض الصدر، ها هي. يعني كنجي لهاد سميتو لهاد القنت هادي، من هنايا كنطلع 3 سنتيم، ها هي البنات 3 سنتيم. من هنايا كنهبط ب 6 سنتيم، ها هي 6 سنتيم. هنا كندخل ب2 سنتيم، ها هي جوج صافي. كنسطر، يعني كندوز على هاد النقطة ديال 2 سنتيم ونمشي تندوز على هاد النقطة ديال 3 سنتيم ونجي direct لعرض الصدر. هذه هي الدورة ديال التركيز. هنا غنديرو اي سميتو اي بازي، كنحط سنتيم هكا ونديه direct حتى العرض اللي بغيت في الثوب بحال هكا، يعني حتى العرض اللي بغيت في سميتو في داكشي اللي لقيت اللي خليت في الثوب. يلا البنات ركزوا معنا، الصراحة سمحوا لنا على هادشي ديال. على ديال الباب، دغيا كيجي، دغيا كتجي شي وحده، صافي كنسد، كنحبس الفيديو، تنهضر معاها عاد نرجع لعندكم، صافي كننسى فين وقفت. هنايا البنات كيف ما قلت لكم غنجي لهنا غنهبط ب 15، 15 باش نديرو évasé. كندخل ب 3 سنتيم، 3 سنتيم ها هي، كنسطر فحال هكا يعني direct العرض. هنايا كنهبطوا غير بسميتو، غير بسنتيم هكا البنات، كنهبطوا بسنتيم يعني حتى لتحت هكا. وهنايا البنات كنهبط، كنرجعوا ثاني لهاد النقطة ديال سميتو ديال عرض الصدر. ركزي واش كتشوفي ولا لا. حتى عرض الصدر يعني كنهبط سميتو ب 21، 21 ها هي. يعني هاد 21 ما غنقطعوهاش في الاخر ديال القدام. هذا غنهز دابا هذا ديال الظهر ها هو، وغنسطر هاد 21 هادي. صافي البنات كنتمنى يكون هادشي واضح. صافي هنا شنو غندير؟ غنقطع هنا، غنقطع حتى لهنايا ونقطع غير ديال الظهر بوحدو، ديال القدام يعني غنخليه. المهم ركزوا معنا، ركزوا معنا غيبان لكم كلشي. هنايا البنات كيف ما قلت لكم غنقطع. واش غتعاودي عاوتاني ترسمي العبارات في القدام؟ ها؟ غتعاودي ترسمي العبارات في القدام؟ لا صافي غنقطع كلشي هنا بجوج بيهم. هنا يعني كنبدا من تقطع من هنا او من هنا اللي بغيتو، ولكن يعني هادشي اللي عندي هنا ما خصنيش نقطعو ديال القدام. هانتوما البنات يعني كنجي حتى لهنا، هنا غنقطعهم كاملين. يلا ركزوا مزيان البنات. يعني هادو هنا كيف ما شفتوا قطعت كلشي، قطعت ديال القدام وقطعت ديال الظهر، ولكن هنا ما غنقطعش ديال الظهر ديال القدام، يعني غنقطع غير ديال الظهر بوحدو. ها نتوما غنجي لهنا غنقطع ديال الظهر بوحدو. هانتوما البنات هنا الصراحة هاد يعني هاد الثوب اللي بقى لي هنا، يعني داكشي اللي عطاني الثوب هو هذاك، يعني المركب ديال الثوب داكشي اللي عطاني هو هذاك. هانتوما البنات غنجي لهاد الطرف هذا نستغلو حتى هو، يعني غنقطع هاد القياس هذا، نخلي هذا البنطه ديال الجياب، غنحتاج غير جوج هادو، هذا غنديرو فيه البنطه ديال الجياب، نخلي حتى نشوف بعدا الجياب اشنو غيخرجنا. يعني هنايا غنحيدو ديال الظهر، صافي ديال الظهر غنحيدوه، ما بقيناش محتاجين ديال الظهر. غنجي لهذا غنزيد نقطع العبار ديال الجياب هنايا، مثلا غنديرو سوا بغيتي ديريهم مثلا سميتو، بغيتي ديريهم واسعين بزاف، المهم عينك ميزانك في الجياب. غندير تقريبا واحد 11 سنتيم، 11 سنتيم او 12، نديرو 12 سنتيم على حساب القياس ديال الجيب ديال اليد ديال السيدة، مثلا واش وافيه واش ما وافياش. المهم غنديرو القياس ديال 12 سنتيم، 12 سنتيم يعني 12 سنتيم كاملة غنقطعها. بحال هكا ندير حساب ديال الخياطة شحال غتاخذ الخياطة هنا، ونشوف اليد ديالي واش غيدخل للسيدة مثلا هنايا، يعني 13 سنتيم، غنزيد واحد شوية. شوفوا دابا شحال، 14 سنتيم. دابا خليت 14 سنتيم، وهذا الشيء اللي هنايا يعني غنديرو به ديك les plis اللي غيكونوا عندنا هنايا، ديك التكريشه اللي غتكون هنايا، يعني الثوب كامل غيتجمع في هاد البلاصة هادي، هاد les plis غيكونوا في هاد الجهة هادي. ركزوا مزيان صافي، يعني غيكفيني هاد الثوب. الا ما كفاكمش هاد الثوب البنات، مثلا ما بقاش عندك هاد الشياض هذا، ممكن تزيدي الطرف ديال الثوب يجي مثلا فحال هكا، ملي غتقطعيه هكا حتى هكاك، راه ملي كيتجمع صافي غيجي هو هذاك. يعني عطيتكم جميع الحلول، زعما الا الثوب ما كفاكش، ولكن يعني على في هذه الحالة هذه يعني صافي غيجيني هو هذاك. وبالنسبة للجياب غنستغل نيت حتى هو هاد الطروفه هادو غنقطعهم، يعني غنحتاج حتى هو غير جوج. يعني هاد الجيوبه هادو كيكونوا من التحت هاك، مثلا هاد الجيب كيتخيط مع هذا، كيتخيط مع هذا، كندوزو الخياطة من هنايا ونردو هكا. وبالنسبة لهاد الباندا اللي قلت لكم غنحتاجوها كتكون عاوتاني هادي، عاوتاني كنخيطوها هنا في هاد الطرف هذا الفوقاني، يجي فحال تجينا مثلا الباندا ديالكم هكا. تنوريكم الموديل في الاخر ديال الفيديو ان شاء الله ملي نساليو الاخر. يعني حتى الباندا ما غنديرهاش وافيه، نحاول نقطعها في القياس ديال التقطيع اللي درت. كنشيط حتى هي غير سنتيم اللي غتمشي هنا وسنتيم اللي غتمشي هنا اللي غنشيطو. صافي ها هي سميتو ديال الجيب. نجيو لهنا نحيدو عاوتاني ديال سميتو الدورة ديال العنق. الدورة ديال العنق صافي. هنا سالينا سميتو الطروفه ديال القدام وديال الظهر. شنو مازالنا دابا؟ مازالنا الكمام، غنحيدو الكمام. هانتوما البنات بالنسبة للكمام عندي الثوب عاوتاني مطوي على 4. هنايا غنجي غناخذ الطول ديال الكمام، عندي 59 في الطول، غنكمل 60. هاد 59 البنات راني درت زعما حتى في العبار سميتو الخياطة، درت داكشي اللي غيمشي في الخياطة، غير واحد الشيط واحد سنتيم عاودت واحد سنتيم وصافي، باش ما تقولوش راه العبار هو داك وتشيطو غير سنتيم، راه غيجيكم لكم قصير. يعني خصكم ضروري 3 سنتيم بعدا تشيطوها. هادشي اللي ما غديروش لاستيك عريضة، ما الا غديروا لاستيك عريضة يعني ضروري تشيطي واحد 5 سنتيم. هنايا البنات غنجي لهنا كنديروا التركيز اللي درنا في الاخر، يعني درنا 20 سنتيم. ها هي نزيدو 5، 1 2 3 4 5 سنتيم، كنزيدو 5 سنتيم. من هاد 5 كنهبط ب10 سنتيم، وكنجي نحاولوا نديروا الدورة ديال التركيز. اللي ما عرفتش ديرها الدورة هذه بالقواعد ديالها ترجع الفيديوهات ديالي القدام، ترجع الفيديوهات ديالي القدام. اني زعما درتها في الاخر. هنا صافي انا كنديرها غير بيدي هكا، يعني باش ما نطولوش في الفيديو. هنا غنشوفوا العرض اللي بغيتو في الكمام. الا بغيتيهم اليدين عراضين بزاف ب les plis راكم غديروا قد هادشي بغيتو سميتو المهم على حسب شنو بغيتو نتوما في اليدين، واش بغيتو les plis بالزايد، واش على حسب نتوما شنو بغيتو. هنايا غنشوف العرض ديال السيدة، مثلا عندي العرض هنايا غنسطر بحال هكا، غنشوف القياس اللي غنقطع اللي غندير فيه les plis. مثلا غنهبط هنا سميتو ب10 سنتيم، هي 10 سنتيم، غندخل ب2 سنتيم. يعني هاد القواعد ديال اليدين خصنا نديرهم بعدا ضروري بحال هكا. غنولي نسطر عاود هكا، يعني حد مثلا سميتو 14، حد 14 كندير حد 14، وغنقطع هاد التقطيعه اللي غتكون عندنا هنا في اليدين اللي غنديرو فيها les plis هكا. ولكن التقطيعه ديال هنا البنات يعني ما خصنيش نقطع، تنشوف التركيز ديالي واش هي هذيك ولا لا. ها نتوما يعني كنجيب هذا كنخلي واحد سنتيم زايدة هنا سميتو الخياطة ديال الكتاف، وكنتبع مع الطباشير هكا، يعني هي هذيك زايدة واحد شوية ماشي مشكل، غنضربها غير بالطباشير هكا، يعني صافي راه باين. يعني صافي كتجي كتشوفي العبار ديالك هو هذاك. هنا غنقطع صافي البنات. بعد ما قطعت هاد الكمام هادو كنجي لهنا كنجي هنا كنقطع ديك التقطيعه اللي كنقطع ديال القدام، غير في الطرفه ديال القدام هكا. هانتوما البنات كنحيد تقريبا واحد 2 سنتيم. صافي هنا كنخلي هذا صافي سالينا به. شنو غنديروا دابا؟ غنشوفوا شحال غيقدنا في les plis ديال الكم. غنزيد شوية، نزيد نوسع شوية في الكم بحال هكا. هانتوما وهذا غنزيد سميتو. ولا درتو الحساب ديال هاد الخياطة اللي هنايا في العبار هي هذيك، ما درتوش الحساب ديالها يعني ضروري غنطلع هذا على هذا باش نشوف يعني هاد السنتيم اللي غيمشي لنا في الخياطة هنايا بحال هكا. يعني هاد الشيء غيمشي لنا في الخياطة والسوجي. عاد نعاود العبار لكم واش هو هذاك. ها هو، شوفوا شحال ناقص، تقريبا 2 سنتيم اللي ناقص. يعني نرجعوا نزيد داكشي اللي ناقص في هاد الخياطة هذه اللي قطعت هنايا. صافي البنات كنتمنى زعما هادشي يكون واضح. صافي هنا شنو غنديرو؟ غنقطع سميتو العرض اللي بغيت في الكمام، حيت هذا راه كيجي فيه les plis يعني كيجي واسع هكاك، وكيجي فيه لاستيك في اليدين. هذا هما الكمام ديالنا البنات. يعني هذا غيتخيط هادشي كامل، هادشي كامل غنديرو فيه les plis هنايا، وهنا غنجمعو بلاستيك. وعندي واحد البنده عاوتاني كتكون بيناتهم هكا، غنقطعها حتى هي. هاد البنده غنشوف منين غنقطعها، غنستغلها في هاد البلاصة هادي. يعني البنده تجي لنا غير في القياس ديال هاد الكم، ما غتجيش في القياس ديال les plis. البنده كطوى على جوج، يعني غنديرو فيها مثلا، غنديرو فيها قد هادشي. نشوفوا شحال من سنتيم درت فيها، يعني تقريبا 8 سنتيم ونص، 8 سنتيم ونص. نديرو نكملو كاع 9 سنتيم. ها هي 9 سنتيم اللي غتجينا في هاد البنده هادي، ولكن كطوى على جوج. نحاولوا نسطر نيشان. كيف ما قلت لكم تجينا في القياس ديال هاد الكمام هادو، ماشي في القياس ديال les plis، يعني ها القياس ديال الكمام. نحاول نقدها دائما، الا ما سطرت مزيان مهم في التقطيع هاد المقص كنحاول نقطع مزيان. يعني الطباشير راه ما عجبنيش، جا معوش واحد شوية، ولكن في التقطيعه ضروري نركز. هنايا نحطها على هادي، نعاود ديالكم الاخر. صافي البنات، ها هما البانضات ديال الكسوة ديال اليدين. هنا شنو غنديرو؟ بقات لنا دابا البانضه ديال العنق، نقطعها هنا حتى هي. صافي البنات، يعني هنا كيف ما قلت لكم البانضه ديال العنق حتى هي راه كطوى على جوج، حتى هي خصني نطويها على جوج، وضروري تقطعوها في الجهة اللي كتيري بحال هكا، يعني تيري هكا بالعرض باش تجيكم على العنق. نقدها مزيان حيت ما مقداش. هانتوما البنات هنا غنبداو الخياطة. يعني كنبداو بهاد الجيوبه هما الاولين، يعني هذه البنطه ديال الجياب كنقطعوها، كنخيطوها فحال هكا ونقلبها. يعني كنخيط سميتو البنطه على الظهر ديالها، وعاد كنقلبها باش تعطينا الوجه. هنايا كنحاول ندير les plis، هانتوما شفتوا، يعني كنشدو les plis بالفنايت بحال هكا حتى كنقادوه كامل. ركزوا مزيان البنات، يعني في هاد المرحلة ديال الخياطة يعني خصكم شوية التركيز. حيت الا خليت الفيديو هكا سميتو غيجي طويل بزاف. هادشي علاش زربت واحد شوية وعاد عاودت له الهضره. راكم عارفين صداعة الماكينة والدراري كيهضروا، وهذه ما يمكنش تسكتي الدراري النهار كامل وانت كتخيطي وتسكتي الدراري. المهم البنات، يعني سميتو صاوبت les plis وعاد حطيت ديك البنطه اللي صاوبت ديال الجيب هكا كنخيطوها، وحطيت الجيب في نفس الوقت، يعني les plis في الثوب وحطيت الجيب وحطيت البنطه فوق منهم. هنا غنولي ندورهم هكا لداخل باش تبقى لي البنطه هي هذيك. هانتوما البنات هنا غنعاود الخياطة فوق منهم، ولكن حتى نلصق الجيب في الجهة الاخرى، في الجهة الفوقانيه عاوتاني كنحط الجيب ونلصقو بحال هكا. هانتوما وعاد غنردوه لداخل حتى هو، عاد غنعاود الخياطة فوق الجيب فوق الجهة اللي فيها les plis هكاك. ركزوا مزيان البنات، يعني كنعاود سميتو الخياطة بحال هكا حتى لحد البانطه ونحبس. هنا غنخشي ديك الثوب هكا في الجنب وندوز على البانطه هكا من الفوق باش هي اللي نفيني بها هاد الجهة هادي ديال الجيب. صافي هنا كنجمعوا الجيوب بجوج بيهم وندور لهم الخياطة، يعني كل جهة كتكون فيها جوج جيوبه بحال هكا. صافي ها الجيب دورت له الخياطة، وها هو les plis ها البانطه، يعني صافي هو هذاك مقاد. ندوزو لشي حاجة اخرى. يعني كنشارك معكم البنات البلايص زعما اللي صعابين في الخدمة وماشي حاجة سهلة، يعني صافي كندوزها. دابا شاركت معكم واحد الجيب، هنا غندوزو نشارك معكم سميتو غير الاخر الباندا اللي ديك فحال ديك الباندا اللي كتجي اللي كديروا فيها الصدايف، ولا واخا هادي ما غندير فيها لا صدايف لا والو، ولكن يعني كنطوي الثوب هكا على جوج ونشد الوسط، كنخلي ديك 3 سنتيم ونهبط الخياطة حتى لتحت. يعني كنشارك معكم غير الحوايج اللي سميتو اللي صعابين زعما شوية باش تعرفوا كي ديروا باش تخدموهم. وما الخياطة ديال سميتو تجمعي هكا الجناب او الطوره ديال لتحت، يعني داكشي كامل ساهل، يعني ماشي شي حاجة اللي نطولوا به الفيديو. يعني خصك تشدي نفس العبار حتى لتحت، نفس القياس حتى لتحت بحال هكا. هنا صافي ساليت البنطه ديال سميتو، وكيف ما قلت لكم الجيب الاخر حتى هو ساليتو. غير يعني شاركت معكم غير جيب واحد وصافي، واحد خيطو يعني بلا الكاميرا. هنايا كي غنديرو غنجيبو الكمام يعني هاد الطرف الفوقاني ديال الدراع ها هو هذا، وحطيت فوق منه البانطه، وغنجيب الطرف الاخر اللي فيه les plis غنشدو هكا بالفنايس حتى هو. يعني كتشديه بالفنيت او كتخدمي وكديري les plis. انا درت لكم زعما الفنيت باش تفكروا ديروا الفنيت، يعني الفنيت كتساعد المبتدئات. وما الا كنخيط هكا بوحدي صار ما كندير لا فنيت لا والو، يعني كنخيط وانا كندير les plis تحت الماكينة بحال هكا. صافي البنات هنايا كيف ما قلت لكم، يعني كنحط الثوب اللي في الطرف اللي فيه les plis والبانطه بيناتهم، وعاد الطرف الفوقاني ديال الكمام الدراع لكم زعما. صافي هنا صوبنا الكمام وغنعاود الخياطة فوق منهم. ضروري الرومي كتعاودي الخياطة من الفوق هكا باش يجي مفيني، وكيجي حتى الخدمة متقونه، حتى الخدمة كتجي زوينة. ها الكمام ديالنا البنات. وهنا غنجمعوه بلاستيك، يعني الفم ديالكم كنجمعوه بلاستيك او شي باندا اللي بغات دير الباندا على حساب كل cliente شنو بغات. هنايا البنات يعني كنجمع الكتاف، هنا كنجمع الكتاف يعني ديال الظهر وديال كنجمع الطرف ديال الظهر وديال القدام. ملي كنجمعو هكا كنجيب لكم كنقسمو على جوج، يعني كنشدو على النص هانتوما، وديك الحاشية اللي زايدة في الكمام كنردوها للظهر، ها هي رديتها للظهر، والجهة اللي ناقصه كنردوها للقدام. صافي وهناك نخيط، كنحاول السورجي يجيني فوق السورجي. في الدورة ديال الكمام، حيت هاد الدورة ديال الكمام شوية كتجي حتى هي شوية صعيبة بالنسبة للبنات المبتدئات، يعني كتجيهم شوية قاصحة، كيخيطوا ما كيحاولوش يجيو هكا الخياطة السوجي فوق السوجي باش تبقى الفصاله في الفصاله ديالها. يعني من اما كيخليو الكم زايد، اما كيخليو الدورة التركيز زايدة. المهم هكا كطيعوا الفصاله، يعني ما كتبقاش الفصاله كيف ما فصلتي. هنايا صافي ساليت الكم، يعني غنهبط من هنا حتى لتحت، يعني الكم غنشدو من الفم ديال الكم ونهوس حتى لتحت. يعني هذه سهلة ماشي شي حاجة صعيبة. نشارك معكم غير واحد الجهة وصافي باش ما نطولوا في الفيديو. صافي ملي غنوصلوها لتحت وغنقطع ديك الزياد اللي بقى عندي هنا في سميتو في الجيب. صافي يعني البياسه ديالنا ساليناها. اشنو مازالنا دابا؟ بقى لنا ها الجيب، هانتوما ها الكمام. دابا بقى لي لاستيك، غنجمعهم بلاستيك. لاستيك كنخيطو هكا يجي داير صافي، وكنحاول ندورو الخياطة. دابا لاستيكه هي شديتها لتحت زعما في الوسط الكم وانا كنخيط، يعني بهذه الطريقة هذه حتى سواء بغيتي ديري البنده رقيقه ولا الغليظة اللي بغيتي، ولكن خصك تخيطي بهذه الطريقة هذه. والصراحة الا ما طولتش الفيديو البنات يعني كيجي طويل بزاف، حيت كنشرح لكم بزاف في الفصاله وعاوتاني في الخياطة وكنبغي نشرح لكم، يعني كيجي الفيديو طويل بزاف. عاود درت الخياطة ديال الخياطة بوحدو وديال الفصاله بوحدو، ما نعرف كي غيجي، واش غيجي هو هذاك ولا لا. صافي البنات الكمام هاني ساليتهم، بقى لي دابا غير العنق. غنطوي هاد البنطه على جوج وندورها على العنق كاملة. صافي هاني ساليت البيسه.